حبوباتي صباح الخير، وش راكم؟ بخير لاباس الحمد لله، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال وبصحة جيدة يا رب العالمين. خياتي وخواتاتي، نهاركم زين، نهاركم مبروك، نهاركم معطر بذكر الله. يلا حبوبات قلبي، قبل ما نبداو la vidéo اليوم تاع الذهب، يلا نصليو على النبي عليه الف صلاة وسلام، هكا باش نتآجر أنا وانتوما ويشفع فينا الرسول عليه ألف صلاة وسلام يوم القيامة إن شاء الله. يلا حبوبات قلبي، مع السلسلة هذه تاع المنشار، يعني الغنية عن التعريف، راهي bonne occasion، حاجة شابة، يعني bon état، حاجة classe، يعني ما عندي ما نقول لكم. امبارح حطيت لكم وحدة واليوم وحدة. شوفوا هذه السلسلة ثاني 3 ملايين و800، شوفوها شحال شابة. يعني جبت لكم الذهب اللي يعني moins cher، يعني حاجات صغار تاع كل يوم اللي تستعملوهم كل يوم. كاينه اخت قالت لي اخت نذير ديري لنا الذهب اللي يستعملوه كل يوم في قاعدة ولا. نقول لك حبيبتي، كيما les bracelets اللي وريتهم تاع كل يوم هادو كينداروا، كيما هذه السلسلة تندار في الكل يوم، كيما هذه السلسلة 5 ملايين و300 اللي راهي tendance، يعني راهي à la mode والناس كامل دايرينها. شوفوا سلسلتها شحال رقيقه، mais ما تتقطع ما تحل ما تزول ما يصرى لها والو. زعما دي تقولي نديرها نخافها تتقطع ولا non، نقول لك ديريها يعني وما تخافيش، ترقدي بها تقعدي بها، ديريها الكل يوم tous les jours. كيما راكم تشوفوا les solitaires هامليك، les bagues de fiançailles ثاني كاين كامل الانواع والاشكال. يعني هاد les bagues اللي راني نوري لكم فيهم اللي ما عندهم ما فيهمش les pierres، voilà 5 ملايين و400 كيما راكم تشوفوا، يعني ما فيه ولا حتى pierre. Donc خياتي، كاين اللي بزاف ما يحبوش الذهب اللي فيه les pierres، يحبوا ذهب يعني صافي وحده. واش نقول لكم البنات، كل واحد ومقدوره، كل واحد باش يحب. كيما هاد la gourmette تاع فيرساتشي كيما راكم تشوفوا فيها 11 مليون و600. هاي لك السلسلة عاودت طلت عليكم 3 ملايين و800، يعني حاجة رخيصة ديرها في رقبتك خير من تخلي في رقبتك فارغة صراحة. هذه 3 ملايين و800. قولي لي ماشي هاي الشرط هذا الموديل، d'autres modèles، est-ce que ما تقدروش تلايموا 3 ملايين و800؟ صدقوني لو كان تشوفوا المصروف تاعكم اللي راكم تصرفوه، صدقوني تصيبوا روحكم صارفين اكثر من 3 مليون. هذا هو الرقم تاع تصدر عادل 07 07 90 30 56 28 07 90 30 56 28. هذا هو ال numéro تاعو، تقدروا تتواصلوا معاه وتسقسوها على اي حاجة حبيتوها ولا اي سنيسله ولا اي خويتم ولا اي حاجة حبيتوها. نقول لكم ما تعجزوش خياتي. هامليك السناسل اللي قلت لكم عليهم، هذه السلسلة اللي راهي tendance وراهي دايرة حاله، كاين خاتمها كاين مناقشها وكاين ال gourmette تاعها، حاجة شابه. شوفوا السلسلة 5 ملايين و300. كاين الانسان يخطف غير بالحاجة، يدير غير بالحاجة. هذه السلسلة دايرينها les stars دايرينها، يعني راهي حاجة تاع دوكا. كيما هذوما ثاني bonne occasion، هاد المسيبعات اللي راكم تشوفوا فيهم ثاني شبان، شوفوا الله يبارك شحال شابين، bonne occasion. كاين اللي عندها مسيبعات تحب تبدلهم، نقول لك يعني كاين اشكال وانواع، تقدري تبدلي اي حاجة حبيتيها. شوفوا البنات، يعني صراحة شابين و l'état تاعهم هايلة ما شاء الله. نقول لكم خياتي، عليكم وعلى الشحيحه، عليكم وعلى تخبي. صدقيني كي تخبي راح تصيبي، نهار تتحزي راح تصيبي، نهار يتغلقوا كاع البيبان تروحي تفتحي الباب على روحك، ما يفتحوا لك حتى واحد. Donc نقول لك غير بشوية، حبه على حبه ودرجة على درجه، وديروا في بالكم باللي راح ديروا حاجات بزاف شابين وتصيبوهم. قلت لكم بشوية بشوية، بالحاجات الصغار تولوا في الحاجات الكبار. نقول لكم خياتي، la vidéo هذه اللي درتها دوكا، نقول لكم شكرا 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 على التعليقات الايجابية اللي راكم تعطوها لي، اللي خلاتني ندير لكم هاد la vidéo، يعني ونخليكم تشوفوا les modèles وتتمتعوا يعني في هذا ال week-end. واش نقول لكم خياتي؟ نقول لكم جزاكم الله خير. صدقوني الناس اللي ما تعرفكش خير من الناس اللي تعرفك وقريبه لك، الناس اللي ما تعرفكش خير من الناس اللي تكون انت صدقتيها وامنتيها. يعني صراحة نقول لكم يعطيكم الصحة، وربي إن شاء الله يفرحكم ويرزقكم الحاجة اللي راهي في قلب كل وحدة فيكم. ما ننساش الاخت اللي قلت لها من بعد شوية نقول لك على الذهب اليومي. الاخت الكريمة، نقول لك الذهب اليومي كي يجوك ضياف في الدار ولا تقدري ديري كيما زعما السباعيه، ديري منهم زوج ثلاثة حبات، ثلاثة. حباتها. شوفوا دير زوج ثلاثة مسيسات، زوج مسيسات. شوفوا هاد la parure شحال شابه، شوفوها شحال شابه، Louis Vuitton تهبل كل يوم. شوفوا الله يبارك العواتق les femmes، يعني صراحة حاجة شابه توالم الكل يوم ديريها. هذا كيما هذا الذهب، ذهب يومي تقدري ديري فيه قاعدة في نشافه ضيافة يجوك ضياف. هذه هي اللي كانت تسقسيني مقبله وقالت لي اخت نذير واش من الذهب نديرو، قلت لك تقدري ديري مسيسات، ديري زوج ثلاثة، ماشي شرط ديريهم بين سبعة، ديري سلسلتك و les bracelets. علاه دائما نقول لكم الذهب اليومي هو احسن شيء، يعني الذهب اليومي تقدري ديري gourmette، ماشي شرط bracelet، تقدري كيما هذا ال parure دير 15 مليون و700. شوفوا الله يبارك شحال شابه solide، انتي تفناي وهي ما تفناش، صراحة حاجة top. خياتي وخواتاتي نقول لكم ان شاء الله يكون عاجبكم la vidéo تاع اليوم اللي حطيتهم لكم، ان شاء الله تكونوا تستمتعتوا. يعني جبت لكم الذهب اللي راهو متواجد حاليا عند ال bijoutier الدار عادل. قلت لكم اي حاجة حبيتوها تقدروا تعيطوا، يبعثوا ل 58 ولاية، 58 ولاية، ب la facture، ب la somme، ب le cachet، بكلش. يعني واش نقول لكم، بضمان 100%. وهذه هي الدبابة الأمريكية في الصغير كما راكم تشوفوا فيها، دير 25 مليون و900. كاين اللي عندها سلسلة لون و gourmette لون. انا هكا نحب، يعني رايي هذا، تكون عندك gourmette لون وسلسلة لون تبيعيهم، تجيبي زعما سلسلة و gourmette كيف كيف. انا نقول لكم اشروا اشروا اشروا، بعد كي تصيبي حاجة بدليها على الحاجة اللي عجباتك برك، ما تعديش. صدقيني قسما عظما غير بهذيك 200,000 و 300,000 اللي تحطيها غير ديري بزاف حاجات شابين ويوالمو. نقول لك اختي برك ديري le courage، حطي عند ال bijoutier نهار اللي تخلصي هذاك النهار بالذات، هذاك النهار ولا يخلص الزوج تاعك ولا يعطيك مانيش عارفه انايا 300,000 ولا directement ديها عند الصياغ، ديري بالحاجة تاع 2 ملايين 3 ملايين، ديري خويتمات راهم كاينين massif، خويتمات massif 1.5 مليون، 1.8 مليون، 2 ملايين يهبلوا، 2.5 ملايين يا سيدي. ديريها في ال local شابه، حاجة شابه، وبالطبع شرو من عند les bijouteries اللي معروفين، parce que الذهب راهم يخدعوا فيه. شوفوا هذا، صبروا ركز له مليح، هذا تريو ولا وشنو؟ خويتمات جاب لي ربي، هذوما خواتم 6,400,000 للواحد normalement. ايه خواتم 6,400,000، وليت نخاف لازم نركز. 6,400,000 هذا الخاتم. كاين اللي ب les pierres noires، كاين اللي بال blanc. هذا massif، يعني ما يزول ما يحول ما يتكسر ما يصرالو والو. نقول لكم خياتي ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo تاع اليوم، نقول لكم جمعه مباركة غدوه ان شاء الله، نقول لكم في امان الله، نتلاقاو ان شاء الله نهار السبت ولا الحد باش نحط لكم. نقول لكم ما تنساوش تكتبوا لي تعليق وتخلوا لي تعليق الشباب اللي طلع ال moral. نقول لكم احبكم في الله، ما تنساوش ديروا لي j'aime هذاك الاصبع هذاك، ما تنساوهش ديروا لي j'aime. نقول لكم خياتي ان شاء الله ربي يرزقكم المال الكثير ويرزقكم الحاجة اللي راهي في القريب تاعكم. نقول لكم اللي ما شافوش les vidéos اللي حطيتهم من قبل، نقول لكم ادخلوا وتفضلوا شوفوا les vidéos اللي حطيتهم من قبل، صراحة حاجة شابه. معليش اللي ما شريت نزاه، ناخذوا افكار من بعضنا، نتعلموا من بعضنا. والاخت الكريمة اللي قالت على الذهب اليومي اللي نستعملوه في ضيافة ولا، انا قلت لك اختيتو تقدري ديري سنيسله منيكشات simple، مسيسات ديري زوج ولا ثلاثة لكل يوم، خويتماتك العاديين، يعني ديري ذهبك في الدار ما عندك حاجة. ça dépend، خيري كل حاجة وعلى لبستها. كاين اللي تكون par exemple حاجة simple ولا ما ديري لهاش شغل سلسلة خشينه بزاف، يعني شوية. اشرو الذهب اليومي، راكم تفهموا فيا نظل نهضر، اشرو الذهب اليومي ما تعزيش، بشوية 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 ديري، ما تخزرش كاع موراك في اللي يقولك لا لا ما ديريش والذهب لا لا، تصيبيهم الذهب صراحة حاجة شابه. شوفوا المسايس هادو شحال شابين، يعني كي تشري غير بالوحدة، غير بالوحدة صدقيني غير تصيبي روحك فرحانة وتحسي بروحك باللي درتي انجاز. يعني مانيش نهضر لكم غير على الذهب، تقدروا في الاثاث تاع المنزل، في الاواني. انا نحب الاواني المنزلية، نحب الحوايج، نحب الحطه، يعني نحب déjà اللي يعرفوني راهم في القناة تاعي وراهم معايا وراهم يشوفوا، نحب la classe، نحب الحطه. قلت لكم بعد نوري لكم la robe تاعي اللي شريتها، يعني نوري لكم الحوايج اللي نخرج بهم. نخرج بهم انا كي يكونوا عندي هكا قعدات ولا خرجات، ولا كاين وين واحد يحب يبان classe. شرو الحاجات ال simples، ما تشروش هذوك العقاقش وهذوك برق برق اللي يعيوش، و les couleurs اللي يكونوا شابين ويردوا عليكم. نقول لكم خياتي روحوا حبه حبه، شوفوا كيما هذوما هاد les bagues، شوفوا شحال شابين. كل وحده وسمتها. كاين موناكو كاين 4 ملايين ومعاها، وكاين 5 ملايين و800. واش نقول لكم خياتي؟ نقول لكم ان شاء الله ربي سبحانه يرزقكم. شوفوا كاع نحبوا الذهب، وكاع انا surtout انا نحب كل حاجة dorée نحبها. نصيب هذيك السنيوه ال dorée اللي نحط فيها لو كان نصب نظل رافدتها. نحب ال doré، من عشاق ال doré. واش نقول لكم خياتي؟ هذه الدنيا اذواق، ان شاء الله كل واحد يدي واش كتب له ربي سبحانه. نقول لكم طهروا قلبكم، طهروا نواياكم، ادعوا للغير، بوركوا للغير، افرحوا للغير، باش ربي سبحانه يفرحنا اجمعين. قال لك الحاسد ربي سبحانه ما يغفرلوش وعنده عقاب ما تقدروش تتخيلوا العقاب تاع الحاسد. شوفوا هاد الخويتمات البنات شحال شابين لكل يوم. هذوما راهم tendance، هذوما نشوف على لفعة ولا je sais pas ولا حنش ولا je sais pas شنو هذا، والله ماني عارفه ال motif وشنو هو. l'essentiel شوفوا les modèles تاعو، شوفوا massif الشباب ويواتي، و les pierres اللي فيه ماشي حاجة، ما فيهمش الوزن بزاف. يعني كاين الوان بزاف، نتوما تختاروا الحاجات اللي تحبوها. نقول لكم خياتي ان شاء الله ربي سبحانه. شوفوا هذا في ال vert، هذا راه يبان حنش اللي يتلوى على العديان ان شاء الله. المهم خياتي، يا اختي الحنوشه ما كان jamais انا تلاقيت بحنش في حياتي، وقيلا ما كاش، وقيلا راه مقرون من قرضين. المهم خياتي نقول لكم ديروا القلب وما تنساوش تشروا يا لو كان حاجة صغيرة وتقاسموها معايا وتبحثوا لي تقولوا لي واش شريتو، كيما الاخرين اللي راهم يبحثوا لي ويقولوا لي اخت نذير voilà voilà واش شريتو. هكا نفرحوا مع بعضنا ونطلعوا ال moral لبعضنا. ونقول لك اختيتو هكايا، كي ديري حاجة انت حبيتيها والله صدقيني تفرحي بها وتصيبيها، والذهب زينة وخزينه في هذه الدنيا. ديروا في بالكم حاجة، واحد ما راح يوري لك ولا يعطيك ولا كاع الناس ماذا بهم ديري والو، ماذا بهم تقعدي تاليه، ماذا بهم تقعدي مبهدله، ماذا بهم الانسان يسايي هو يطور من نفسه، هو يزيد في عمره، يسايي واحد يكونومي شوية، يدير القلب هو الروحو voilà. Parce que الدنيا هذه صدقوني طيحة ونوضات، يجي نهار وين الانسان يتزير، ويجي نهار وين الانسان ما يصيبش الحاجة اللي يسلف عليها ولا يمدولو، يصيب حديداتو يا اختي يديها يبيعها، وهو قضاء وحل باب من البيبان تاعو. كيما ذا الخاتم 8 ملايين ومية وخمسين، فيه 7 غرامات فاصل 4، الله يبارك solide. هذا حتى انت تحبي تبدليه ما يصرالو والو، حتى انت تحبي تبيعيه وتبدليه. هذا الشكل، هذو الاشكال راهم بزاف كاينين منهم وراهم à la mode، وكاين بزاف ناس اللي تحبهم وتحب ديرهم. نقول لكم خياتي يبقى الذهب اشكال وانواع، نتوما تشروا الحاجة اللي حبيتوها، نتوما برك ديروا الحاجات اللي يساعدوكم. شوفي هذه ثاني bonne occasion 17 مليون ومية، شوفوا شحال شابه. هذه في l'occasion، شوفوا شحال classe كي ديري كيما ال cordon اللي وريتو في الفيديو اللي قبل هذا 8 ملايين، تشري له ال médaillon، نهار تشري cordon نهار تشري médaillon. شوفوا شحال شابه، شوفوا شكلها شحال شباب، وشوفوا هي شحال شابه. لازم تكونوا تعرفوا، شوفوها شغل moderne، ما تدي موديش حاجة classe. و même les pierres اللي فيها شوفوهم جايين شغل في الصغير شغل متحوفين. واش نقول لكم خياتي؟ نقول لكم هذوما الحاجات اللي نقول لكم انا شروها، الحاجات اللي في l'occasion تكون bon état وديريها وتستعمليها وديريها تفرحي. هذه تقدري ديريها في دارك، هذه تقدري ديريها كل يوم ما يصرالها والو. ال cordon هذاك ما يصرالو والو، ماشي شرط تتقيدي بحاجة تلبسيهم في الدار، تلبسي ذهبك اللي يكون عندك معليش، والانسان يبدا يغير بشوية. ولكن انا نحب les gourmettes، نحب les bracelets، نحب الحاجات الكل يوم. علاه؟ Parce que نستغلوهم البنات. كاين حاجات صدقوني تخبيهم بالك من العام للعام، يدور عليهم العام باش ديريهم، puisque علاه كبار. نقول لكم حبوباتي نحبكم بزاف، جمعه مباركة والسلام عليكم ورحمة الله.